احكي لنا بالحب، حبيبتك اللي عايفتك واللي الليل ما تنام على مودها وتنزل لها قصائد واغاني. لا، شو السالفه؟ راحت. احكي لي. شو اسوي علاوي؟ سولف لي، سولف لي تفاصيل، خلي الناس تعرف. علاوي، يعني صدق، يعني غير اول مرة اشوف روحي مكسور. كسرتك؟ اي والله، اي العباس، إي. الله يوفقها، تحكي صدق انت؟ راحت الزوجه. لا، هي فد انسانه يا اخي، بالقران راحت. لا، ليش؟ سبب المشاكل اللي بيناتكم؟ المشاكل طرف ثالث علاوي. روعه ومؤدبه وكلش احبها، خسارتها. اي لا، ما مشتاق، اي لا، ظليت مبين مشتاقين. وجه لها كلمه على كاميرتك، وجه لها كلمه. انا بخير والله، بس ما طول بعد. زين، سالتك، قلت لك مشتاقة لي؟ اي لا. اي يا اخي، اي يا اخي، اي مشتاق. زين، اذا دزيت لك message؟ علاوي، تحكي صدق انت؟ تتواصل وياي؟ عزة نفس ما اجاوب لو الدنيا تنقلب. لا، شلون مشتاق؟ شنو على المزاج؟ هي تروح سنة ترجع لنا وبتقول لي الو. شنو علاوي، وين إيش قاعدين كاتبة؟ احنا؟ خلينا نسمع ايش كاتبها. كتبت لها: بس حسافة تطيح دمعة الشخص ما يسوى إلا تقلب عشرته وكلها مو حلوة، حسافة تضيع سنينك بحب إنسان لا خلى له قيمة ولا عرف يوم. الله. إي، ما خلى له خط رجعة، استعد وانسخ. زين. مو؟ اكيد. وكبر قلبك وقول الفراق اشوف، ويا ما يفهمك ما تعيش بخير، ما يضحك وياك الطايح بل. الله. انسى. راحت واحد. بعد غير انسى ولملم جروحك وخذها وياك، مرات الجروح تعيشك بنشوة.